السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في قناة كروشيه كريمان. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض غرزة ينفع تتعمل سكارف أو شال أو هيد باند مثلثة. طبعا شال مثلث أو سكارف مثلث. هستخدم فيها لونين. أنا هستخدم خيط قطن عشان أنا هشتغل قطعة صغيرة، يعني هتبقى هيد باند صغيرة. عشان كده هستخدم خيوط إليزا فور ايفر. ده شكل الشلة. هستخدم منها اللون البيج واللون الاوف وايت اللي هما اللونين دول. لو انتوا عايزين تعملوه شال مثلا شتوي ممكن تستخدموا اليزا انجوري اللي هو الخيط المهير. ده انجوري جولد، ده شكله. هنستخدم برضو لونين، الابيض والاسود مثلا زي اللي موجود في الصورة بتاعة الشال. اهم حاجة انه نفس الخطوات في عمل الغرزة. الفرق بس ان احنا هنزود عدد الغرز لو احنا عايزين نعمله شال كبير. الشال دوت احنا هنعمله مثلا بعرض من 1.5 متر ل1.70 سنتي، اللي هو الجزء اللي بيكون فوق عند الكتف، وينزل لحد ما يبقى اعطينا الزاوية بتاعة المثلث اللي تحت. هستخدم معاه ابرة من 1 ل1.5. الابرة دي 1.1. تقدروا تستخدموا لحد 1.5 ملي. هبدأ باللون الاوف وايت عشان ابدأ اشتغل السطر الاول. طبعا انا بعمل الغرزة بتاعتي من مضاعفات الرقم 8، وبنضيف لهم 4 غرز، يعني عدد يقبل الضرب فيه 8، وبعد كده بنضيف 4 غرز. انا هعمل 8 مثلا في 13 وحدة، يعني هضرب 8 في 13 طلع لي 104 غرزة. ال104 غرزة دولت هضيف عليهم كمان 4 غرز، يبقى العدد الكلي 108 غرزة. ده انا هعمل هيد باند صغيرة لان الخيط رفيع قوي. طبعا انتوا بتستخدموا ابرة مناسبة لكل خيط، وكل خيط بيعمل عدد غرز مختلف عن التاني. لو هتشتغلوا شال او سكارف كبير مثلا اللي هو 1.5 متر، بتشتغلوا تكرار رقم 8، يعني بنكرر 8 غرز 8 غرز 8 غرز لحد ما نوصل للطول اللي احنا عايزينه. فبنزود 4 غرز في الاخر، وكده بيبقى عندنا عدد الغرز المناسب. يعني بتكرروا لحد ما توصلوا للطول اللي انتوا عايزينه في السلسال الاول. انا دلوقتي هشتغل 108 غرزة سلسلة. كده انا اشتغلت 108 غرزة سلسلة. هشتغل دلوقتي 3 غرز سلسلة ارتفاع. هعلم كده 108 غرزة واشتغل 3 غرز سلسلة. هاخد لفة وهشتغل في اول غرزة من 108 غرزة عمود بلفة. ولكن هشتغله ازاي؟ في العادي بنزل لفتين لفتين، هنا هنزل اول لفة بس لوحدها، وبعد كده لفتين، وبعد كده لفتين. يعني بقفل العمود على 3 مرات مش على مرتين بس زي العادي. هشتغل 4 عواميد بنفس الشكل. ده العمود التاني، العمود التالت، العمود الرابع. يبقى انا اشتغلت 4 غرز، وبعد كده هشتغل 4 غرز سلسلة، وهعد 1 2 3 4 5. وفي الخمسة هشتغل من الخمسة هكرر تاني 4 غرز عمود بلفة.
و4 غرز سلسلة. يعني بكرر نفس الوحدة مرة تانية. دول 4 عمود بلفة، 4 غرزة عمود بلفة، وبعد كده هشتغل 4 سلسلة وبكرر نفس الوحدة ديت اللي هي 4 عمود بلفة 4 سلسلة لحد نهاية السطر، وبينتهي معايا السطر ب4 غرز عمود بلفة. انا هكمل السطر لحد الاخر. كده انا خلصت السطر، انتهى معايا السطر ب4 غرز عمود بلفة، وهبدأ اعمل السطر التاني. السطر التاني برضو هيكون بالخيط الاوف وايت. هعمل 4 غرز سلسلة وهلف الشغل، وهبدأ اشتغل 4 عمود بلفة في ال4 سلسلة اللي تحت. في المكان ده في كل غرزة بشتغل غرزة عمود بلفة. بعد كده بشتغل 4 سلسلة فوق ال4 عمود بلفة، وبكرر نفس الخطوة لنهاية السطر. هشتغل باقي السطر وارجع لكم مرة تانية. كده السطر خلص معايا، واخر حاجة هشتغلها في السطر 4 غرزة سلسلة، وهعمل فوق اخر عمود غرزة حشو. من السطر التالت هبدأ ادخل اللون البيج، هرجع خطوة ورا، والنهاية بتاعت غرزة الحشو هشتغلها باللون البيج عشان اسحب الفتلة البيج في اول السطر. هربط كده بداية اللون البيج مع الخيط الاوف وايت، هعمل ربطة
مش هقطع الخيط الاوف وايت، هبدل الخيوط بعد كده بدون قطع الخيط. السطر التالت هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، هشتغل 4 عمود بلفة فوق ال4 عمود بلفة اللي في السطر الأول، مش على السلسلة، فوق العواميد نفسها. فوق كل عمود هشتغل عمود بلفة. بالطريقة دي، وفوق ال4 عمود بلفة هشتغل 4 غرز سلسلة، وأرجع أكرر نفس الخطوة مرة تانية لحد نهاية السطر. هكمل السطر وارجع مرة تانية. كده السطر انتهى معايا، انتهى ب4 عمود بلفة. بعد كده هنبدأ نقلل من على الحروف او من على الحواف عشان ندي الشكل المثلث او ياخد معانا الشكل المثلث. فانا هنقص ال4 عواميد دولت يمين وشمال. هشتغل على ال4 عواميد دولت 4 غرزة منزلقة، بعد كده هبدأ اشتغل السطر الرابع. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل 4 عمود بلفة فوق ال4 عمود بلفة دول، من السطر اللي قبل الأخير. وبعد كده 4 سلسلة، 4 عمود بلفة فوق ال4 عمود بلفة من السطر قبل الأخير.
4 سلسلة، وهكرر نفس الخطوة لنهاية السطر. وطبعا اخر 4 عواميد مش هشتغلهم، زي ما سبتهم في اول السطر هسيبهم كمان في اخر السطر. كده السطر خلص معايا، سبت اخر 4 عواميد من غير شغل. بعد كده هغير الخيط للون الاوف وايت، انا بقفل اخر غرزة بالخيط الجديد او باللون الجديد عشان يكون فيه دقة في الالوان في السطور. سحبت الخيط الاوف وايت، وبعد كده هكمل السطر عادي. هعمل 4 غرزة سلسلة فوق ال4 عواميد، وهشتغل في السطر اللي قبل الأخير 4 عمود بلفة. وهكرر نفس الخطوة لنهاية السطر. كده انتهى معايا السطر، بقيلي اشتغل 4 غرزة سلسلة واقفل السطر بغرزة حشو فوق اخر عمود. بشتغل السطر اللي بعد كده، عملت 3 غرزة سلسلة ارتفاع، وهشتغل 4 عمود بلفة في ال4 عمود بلفة من السطر قبل الأخير. على طول بنشتغل في السطر قبل الأخير مش السطر الأخير. وبشتغل 4 غرزة سلسلة
4 عمود بلفة في السطر قبل الأخير. ده شكل الغرزة بدأ يبان. التناقص هيكون السطر الجاي، لأن السطر بدأ معايا ب4 عواميد زي ما عملنا التناقص اللي فات. كل ما يبدأ معايا السطر ب4 عواميد بنعمل تناقص، طبعا بخلاف أول سطر بنشتغله في التناقص. بعد التناقص أو السطر اللي احنا بنعمل فيه تناقص مش بنقلل بعديه على طول، لأن السطر ده كمان لما بنعمل التناقص بيبقى ب4 عواميد. لا، السطر اللي بعده هو اللي بنشتغله تناقص لما يجي عندنا 4 عواميد في بداية السطر ونهايته. بيبدأ معايا كل سطر يقل أو كل مرة تناقص بيقل 4 غرز يمين و4 غرز شمال لحد ما يدينا الشكل المثلث بتاع الشال. كل سطرين بنبدل اللون، يعني ده آخر سطر في الأوف وايت وبعد كده هبدل للبيج. أنا هخلص القطعة وارجع أوريكم شكلها ازاي. ده شكل القطعة بعد ما كررت نفس السطرين. اديتني الشكل المثلث دوت. طبعا تقدروا تشتغلوا القطعة دي حجم كبير جدا. نبدأها ب1.70 متر أو 1.5 متر، 1.50 متر يعني. أنا عملت 3 غرز سلسلة وثبت تحت عشان الجزء الأخير دوت يكون بادئ ومنتهي ب3 غرز سلسلة. بعد كده هقص الخيط، بيكون ده شكل المثلث بتاعي. هقص الأوف وايت كمان، خلاص مش محتاجة الخيط هنا. ده بيكون شكل القطعة. طبعا لو احنا بنشتغله شال هيكون ده شكله شال مثلث. او طبعا لو سكارف برضو هيكون ده شكله بالشكل دوت، سكارف مثلث زي الصورة بالظبط اللي موجودة عندكم في اول الفيديو. بعد كده عشان اداري الفتل ديت او اخبيها هشتغل عليها فستونات، ولكن للأسف الجزء دوت بتاع الربطة اتمسح في المونتاج. انا اشتغلت 75 غرزة سلسلة ورجعت عليهم ب75 غرزة حشو. بعد كده هشتغل 3 غرز حشو في المكان دوت. وفي الزوايا ديت هشتغل 7 عمود بلفة عشان اعمل فستونات. ممكن الصدر بتاع الفستونات ده تشتغلوه بإبرة أكبر، الفستونة هيكون شكلها أفضل، هتكون أوسع. وبعد كده بثبت هنا في الطرف كده بغرزة حشو. في نفس المكان في الزاوية هشتغل 7 عمود بلفة.
يفضل نشتغل في الغرزة بتاعة العمود، وهثبت في الزاوية هنا بغرزة حشو. ده شكل الفستونات، وهكمل بقى في كل الزوايا. هلف المثلث كله، وفي الجنب التاني هشتغل 75 غرزة سلسلة، وارجع عليهم ب75 غرزة حشو زي الجنب ده بالظبط. هخلص بقى وارجع لكم مرة تانية. ده الشكل النهائي بتاعها. هي دي الغرزة بتاعة الشال او السكار. زي ما قلت لكم ده بيكون شكل الشال لو عملنا منه قطعة كبيرة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وافكار جديدة. سلام عليكم.